شباك بلكونتك وتشم ريحة الفل والياسمين، وتبص تلاقي الألوان بتغمر المكان، ورد بلدي، جهنمية، وهيبسكس. مشهد مش بس مبهج، ده بيغير مودك طول اليوم. في الفيديو ده هعرفك على 5 أشجار مزهرة ممكن تزرعها في بلكونتك بسهولة، وإزاي تخليها تزهر بأجمل شكل من غير مجهود كبير. جهز فنجان القهوة وتعالى نبدأ الرحلة دي سوا. الجهنمية ملكة الألوان. نبدأ بالجهنمية، الشجرة اللي بتتسلق وتغطي أي مساحة بلونها الناري. الجهنمية مش بس جميلة، دي كمان من أكتر النباتات اللي بتحب الشمس، وده بيخليها مثالية للبلكونة، خصوصاً لو بتستقبل شمس طول النهار. مميزات الجهنمية: ألوانها خرافية، بنفسجي، برتقالي، أبيض، وردي. سريعة النمو وتعيش سنين، ما بتحبش المية كتير، يعني مناسبة للناس اللي بتنسى تسقي الزرع. نصائح لنجاحها: لازم يكون عندك قصيص كبير أو مستطيل وعليه دعامة أو شبك. قصها بعد كل فترة علشان تشجع التزهير. السماد الفسفوري هيكون صديقها المفضل علشان تظهر أكتر. تخيل بس شكلها وهي مغطية سور البلكونة كله، كأنك في لوحة فنية. الورد البلدي أيقونة الجمال والرائحة اللي بتفكرنا بأيام زمان، من أكتر الأشجار اللي ممكن تخلي البلكونة شبه جنينة مفتوحة على السماء. مميزاته: بيظهر في معظم أوقات السنة لو العناية صح، ريحته قوية وتقدر تقطف منه وتحطه في فازة داخل البيت. شكل الشجرة شيك، ممكن تكون قائمة أو زاحفة حسب القص والتوجيه. نصائح لنجاحه: محتاج شمس مباشرة 5 ل 6 ساعات يومياً، ما تسقيش غير لما التربة تنشف، سماد عضوي شهرياً، ومع بداية الربيع ممكن تضيف شوية سماد زهري مثل NPK 15-30-15. قص الوردات الدبلة أول بأول علشان يديك دفعات جديدة من الزهور. لو زرعت ورد بلدي هتلاقي نفسك كل يوم بتفطر جنبه بس علشان تشم العطر. نيجي للياسمين، شاعر الزهور بلا منازع، بيتسلق وينتشر وبيغطي المكان بجماله ورائحته الهادية. مميزاته: في منه أنواع كتير، ياسمين بلدي، ياسمين شامي، ياسمين هندي. بيمشي على أي شبك أو سور بسهولة. بيظهر لفترات طويلة، خصوصاً من الربيع للصيف. ريحته ناعمة ومميزة جداً. نصايح: الشمس المباشرة مهمة جداً، لكنه بيتحمل نص ظل. محتاج تقليم كل موسم علشان ما يكتمش. ولو عندك مساحة خليه يتسلق على الحائط أو حتى ستاند خشب. لو بتحب الزرع اللي ليه شخصية يبقى لازم تزرع ياسمين. الفل، النبتة البسيطة اللي ريحتها بتغني. زهوره صغيرة لكن سحرها كبير، ومجرد ما يظهر البلكونة كلها تتحول لقطعة من الجنة. مميزاته: بيحب الجو الدافي والشمس المباشرة، بيظهر من أول الصيف ولحد بداية الخريف. ريحته قوية وتفوق أي معطر صناعي، مناسب للبلكونات الصغيرة والمتوسطة. العناية والتسميد: الفل محتاج تربة حمضية نسبياً، يعني لازم نهتم نحافظ على حموضتها. ممكن نضيف شوية خل أبيض مخفف ملعقة صغيرة على لتر مية مرة كل شهرين علشان نعدل الPH. بيتأثر بنقص الحديد، ولو الأوراق اصفرت والأعصاب فضلت خضرة يبقى محتاج سماد حديد مخلبي EDDHA أو DTPA. أفضل برنامج تسميد له يكون فيه سماد متوازن NPK مع زيادة طفيفة للفوسفور والبوتاسيوم علشان يشجع التزهير. في الصيف كل 15 يوم جرعة سماد سائل مخفف هتخليه في أفضل حال. الفل مش مجرد نبات مزهر، ده زي آلة موسيقية طبيعية بتعزف ريحة مميزة كل يوم.
الهيبسكس أو زي ما ناس بتسميه ورد الكركديه شجرة مزهرة بألوان نارية، أحمر، برتقالي، أصفر. شكل الزهرة وحده كافي يخلي أي حد يبتسم. مميزاته: أزهاره كبيرة وواضحة جدا، سهل في الزراعة والتعامل، ممكن تعيش في قصيص متوسط الحجم، بيحب الجو الدافي وممكن يظهر حتى في الشتاء لو محمي. نصائح: ضوء قوي جدا يعني مكان مشمس، سقي منتظم بدون تغريق، قص البراعم الذابلة باستمرار، لو عايز أزهار كتير سماد عالي الفوسفور كل 15 يوم. الهيبسكس شجرة ما ينفعش تتجاهلها، حضورها قوي وزهرتها تقولك صباح الخير كل يوم. ودي كانت جولتنا مع أجمل 5 أشجار مزهرة ممكن تحول بلكونتك لجنة على الأرض. مش بس شكل حلو، دي كمان راحة نفسية وطاقة إيجابية يومياً. قولولي في التعليقات إيه أكتر شجرة من ال5 دي نفسك تزرعها؟ أو لو جربت واحدة منهم قبل كده شاركنا بتجربتك علشان غيرك يستفيد. وما تنساش تعمل لايك لو الفيديو عجبك، وتشترك في القناة لو لسه جديد هنا، وتشارك الفيديو مع حد نفسه يعمل بلكونة خضراء ومزهرة. أشوفكم في فيديو جديد عن الزراعة اللي بتغير حياتنا. سلام.